الجميل بيك انه انت من زمان. كريم العراقي قلت له الله وكانما كريم العراقي حاضر وحي بيناتنا. اي، كريم العراقي، لو ما كريم العراقي احنا انا بيتي، يعني امي واخواني كان متنا من الجوع، ولا تبكيني. رحمة الله كريم عليك. العراقي صاحب فضل على بيتنا احنا، يعني على اهلي، على اخواني. انا اخوي الكبير سفير العراق الان، واختي الكبيرة مديره مدرسه، واختي طبيبه مال اسنان، واختي الثانية معلمه، واخوي دكتوراه انجليزي. هاي كل الشهادات فضل الكريم العراقي، لان بزمن توفى والده ما حد وقف لنا، وقف لنا كريم العراقي. فشلون ما اتحدث عن كريم تحية العراقي؟ كريم بحرقة؟ العراقي وهو في قبره. الوفاء، انا هذا وفاء شخص الكريم العراقي، وهو يا حبيب روحي. شو اسمه؟ يا يعني شو حبيب اسمه؟ روحي. كل شيء منك حلو. فدوى لقلبك، يوجعني ايش كثر جرحك ونشف دمعتي بملحك، يوجعني ايش كثر جرحك ونشف دمعتي بملحك، واسمع يونونيني يتام قلبي ويشبق برمحك، وتضحك دمعتي بطرواك، هم شايف دمع يضحك. الله. يا روحي يا روحي، الله عليك.